اليوم يومك يا كشحاني، اليوم نهاية كل الأحزان. ودي أرقص وأنفخ في الهبان وأصرخ وأقول اليوم يومك يا كشحاني. كشحانو؟ يا حمدان يا حمدان، كم مرة أنا أقول لك إذا أنا أقول شغلة تقاطعني؟ أنت كذي مو بس تخرب علي، حتى جمهوري ينزعج. يلا خذ، شفت اللي خايف منه صار؟ أكو جمهوري انسحب. جمهورك مرة واحدة؟ زين يا أبو جمهور، بشرني إن شاء الله طلعت اللي في خاطرك، قلت اللي في قلبك. يا يبا هذا اليوم اللي أنا انتظره، كلمتين ما يزوني ما يكفوني. أنا قلت أقول هالكلمتين في المحل أحسن، لأن الحديد ينطرق. لا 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 لا، اسمح لي، أنا اليوم إجازة. وأنت إن شاء الله كل يوم إجازة. لا بس اليوم غير، اليوم بلقى نصيبي، بلقى حياتي يا حمدان. أطال هذا الليل لا يجري كواكبه، أم ظل حتى حسبت أن النجم حيران. الله الله عليك، شو الشعر ذي يا أخوي؟ شغل عدل ها. أمي يمه قطوني في وسطها الظلمة وانسجنت، خير تفعل شر تلقى وانسجنت، في الأخير روح قول لهم كشحان انسجن واستجن. وسلامتكم وسلامة الحضور. صافق علي حجي. حمدان. نعم. بقول لك انتهى قامي شنو طافخة غاد اليوم؟ يعني من صدقك تفكر في هالشيء؟ استغفر الله العظيم. راحت عليك يا كشحانو، راحت عليك يا كشحانو، في السجن مقطوط ويا حمدانو، تتجابلانا أجل تتجابلانا مثل بلبولين في سحارة رمانو. أيا ليل ألتمس منك البريق، لا لا، أيا ليل ألتمس منك أبرقي. ألا أخ بس اسكت اسكت، مو بقادر أكتب كلمتين على بعض. هيا اللي ما تستحي على وجهك طق أخوك العود، أخوك العود طقه. ما علي أنا ما بقول لك شيء، لأن أنت مبتلش في الرسالة باسكت عنك. هي بس اسكت اسكت باسكت باسكت. حمدان كشحان برز العشاء حياكم. بقول لك ايش رايك شوي نطلع نتمشي نفطر ندور نوسع صدرنا قريضه؟ ها ما اقدر ما اقدر اليوم مشغول حدي. يا مشغول في شنو؟ في شنو مشغول؟ شغل في المحل وخلصنا ما عندنا شيء. في شنو في شنو انت مشغول في شنو يا اخي؟ الشغل اللي انا بروح انت ايش لك شغل؟ عفا الحين الكلام تقول لي انا اخوك اللي قصدت ادور وياك واطلع وياك وكنا رابع وكل المخرب خلاص بس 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 دبحتني ايش فيك بس بطلع. بروح اشوف ليلى. صدقك بتروح حق ليلى؟ ايش فيك انت مطخوف؟ بس اسكت صدق عينك قوية. فضحتنا فضحتنا يا اخي، ايش فيك؟ انت ايش فيك مطخوف؟ عينك قوية ما تستحي. والله شو اقول لك يا كشحان؟ انا بروحي حدي متوهق، كل ما برز لها كلام اول ما القاها انسى الكلام كله، بروحي خايف ومتوهق ما ادري شو اسوي. عفا عليك توهق، وانا اخوك اخوك كشحان وتوهق. شوف بكتب لك بيتين شعر، لكن شنو شغل مزاج شغل عدل، بمخمخ عليهم بخليه تعشقك تتعلق فيك. ايه اصبر اصبر بس اصبر شوي بس عم بقول لك لا تقول لها انا كاتب شعر، هي إيه خاف تتعلق فيني. قول لها من عندك يعني خنقص عليه شوي يعني. شوف بي بي عيناك بي بي لا تخاف اسوي شغل عدل. عيناك يلا خذ يلا خذ بي بي عينك يا نادر عينك في شي بي ورا عينك في حب المليحة تهوى القلوب وانا قلبي هوى الحديد. صح الله لسانك. صح الله بدنك يبا. عجبتك؟ اي عجبتني. ايش رايك تروح البيت ترتاح ولا اقول لك روح القهوه اشرب لك شيء؟ لا يبا الله يهداك، وش شغل هذا؟ الشغل حق من انا؟ تبي الصج انا ما اقدر استغني عنك، لكن ما دام حمدان مرتاح انت بعد من حقك ترتاح، ما في حد احسن من حد. ايش اسوي اذا انت مصر؟ انا ما بقصر حلفك. يلا يبا انا رايح. حياك الله. فما لا يبا ما لا
قطع الله بليسك. قلبي هو الحديد ما تبع الحكي يا كشحان. ويا على اخوي من سمع بزواج ليلى وهو ما ادري وينه. الحين ما في فايده اللي خايفه منه صار. قول ما قول ما في فايده. شي فتشتش الحين. وفي كشحان كلش مو بوقتك. سمعيني سمعيني بقول لك. يا ذا النصيب القاسي تبكي بنفنوفها الابيضي وهو يحترق بين الناس. كشحان هد عنك هالسوالف وروح دور اخوك. زين زين والله ابتلى شنو يا اهل اخوك. اخوك الذي ان سرك الامر سره وان غبت يوما ظل وهو حزين يقرب من قربت من ذي مودة ويقصي الذي اقصيته ويهين. أنت الأمل وأنت الأمل. كشحان ايش قاعد تسوي؟ ولا شيء. أكتب شعر عادي. عن من؟ عن واحد والحداد على قد حاله حافي منتف قام لك وتعلق في بنت الوالي وبسبة الحب تمسخر صار مطنزة. انت تقصد مني بهالكلام؟ تقصدني انا؟ ومين قال لك ان هالكلام صج؟ انا اصلا اكثر واحد مستانس في الدنيا. ايه الحين مستانس بس اذا درى الوالي حزت بتروح عليك. هو تعال انا بعد نسيت اقول لك. تدري ان الوالي بنفسه قال لي اطلب وتدلل؟ تخيل. شنو؟ تصبح على خير. الحمد لله والشكر الحمد لله والشكر. يسوي سوالف يا هال صرت سخيف. الوالي نعم أنت الأمل الأمل. اسمحوا لي أبدي أبيات اللي تقول يا نعمة الخير يا والينا يا نعمان عطاك ربي وسامة وهيبة الشجعان يا فايق الوصف يا بوسم رنان يا والينا يا نعمان يا ابن لقمان وسلامتكم. سمحوا لي أتقدم بأبياتي إلى الشاعر المزعوم وشنب. ينزل نعم ينزل ولا يرتفع اسمه عالي. حاني الراس تاج الوالي. يا وشعر الوالي نفسه. شلون يعني؟ شلون؟ احد انت من صدقك من صدقك هذا الشعر حق الوالي؟ بس لا عطال عمرك. معكوس. الوالي عالي الراس حاني على الكل عالي اسمه يرتفع ولا ينزل وسلامتكم. يفتح الجرح. يقال في الرجل قبل الزواج كالذئب في عوائه وبعد ذلك ينكمش ويقفض ويصبح العواء مواءه. مياو مياو مياو. الليل والخيل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم. يا اخي بس خلاص اسكت عورت راسي. ليش انت عندك راس اصلا؟ انت لو عندك راس كان في محالاتنا. كان الحين احنا من الكباريه كان وزراء كان راكبين لنا يمل من هني لهناك شطوله بدل هالاحمار اللي طاقين فيها من مكان لمكان. كان احنا حالنا احسن من ذي الحال. خلني ساكت خلني ساكت ولا تدقلني.
كذب من قال الحب ذهب لا يعود، الحب في اياد امينه خالد لا يموت. انت شو تسويني؟ ايش اسوي؟ انا قلت اكيد انتم متبللين، قلت شوي يعني اغير لكم جو يعني حركات. لا وانت صاج، انت خربت الجو. تبي الصج؟ انا جاي اخرب الجو. اقول لك ارجع البيت احسن لك ارجع. مو براجع، تبي تيلي سوي مو بعاجبك روح بروحك. مولاتي يلا نرجع البيت تاخرنا. حمدان احنا بنمشي تاخرنا. مع السلامه. مع السلامه. انت ما تقول ليش لياي؟ ليش؟ تبي الصج؟ لا يفزع افزع لك، اما ثنتين وانت بروحك بقول لك ترى الكثره تغلب الشجاعه، ما يصير خليك بروحك. استغفر الله العظيم. انا ماشي. لا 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 وانت امشي شوف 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 جايب لك حب احسن تقرب، حب شمسي تقرب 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 وياي تقرب نجلس. هذه الحب تقرب فيه بروحك. مع السلامه. اول مره اشوف اخوه طب كذي. كذب من قال ان الحب اذا ذهب لا يعود، الحب في اياد امينه خالد لا يموت. لازم اخر واحده تطلع خرابه. ليله ليلاء كليله حمداني تركب. ليله ليلاء كليله حمداني يتمخطر يتمخطر فرحا يتمخطر يتمخطر فرحا كطفل. ليش حانا؟ انت ايش فيك هديتنا شي مره واحده في المحل انا وابوي؟ فيك شيء؟ لا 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 من اليوم وصاير لا حد يقول لي محل مو محل، انسوني انا خلاص ما عندي وقت بشتغل على زفتك، ابي لها شغل ابي لها وقت. بل انت بتكتب لي زفله بالله توفق العرس. شوف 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 شو تقول دريت بون شوف شوف لك احد يكتب زفتك، ما بكاتب مو بكاتب شيء خلاص. ايش فيك انت تغشبر معاك؟ اصلا انا ما برضى احد يكتب لي الزفه غيرك. عاد اذا حبيت يعني يلا عاد يلا عاد نصخت. ان شاء الله خير ان شاء الله خير ان شاء الله. يبا كشحانو مثل ما اتفقنا السكوت من شنو؟ ترى قاعد احاكيك السكوت من شنو؟ انت ايش فيك؟ ما قلت لي سكت اكون سكت، لا تجيب الحكي حق روحك. بقول لك ايش فيك صار حنون ولا قوي بر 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 بس خلاص عاد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. حياكم استريحوا. حيا الله من يانا، حيا الله ابو حمدان. الله يحييك ويبجيك طال عمرك. شلونك يا ولدي يا حمدان؟ الحمد لله بخير طال عمرك. وانت يا كشحان؟ كشحان الوالي يتكلم معاك رد عليه. انت ايش فيك؟ ما قلت لي سكت خلاص سكت. لا رد عليه. بخير الله يسلمك، طال عمرك عندي بيتين شعر، يصير اقولهم؟ ايه اكيد. حياك. الى الوالي العزيز هذه كلامي اهديك، اعذر طفل ما عرف يرضيك، جاهل طايش من يعاديك، والله انت عظيم الشان تستاهل من يعليك، شجاع مقوار ما حد يساويك. وسلامتك. صح الله لسانك يا ولدي، صح الله لسانك، استريح. صح الله ابنك يا طويل العمر. سمعت سمعت عشان تعرف ان كلامي من ذهب، لساني نقط ذهب. اشوف الى سامعه خلاص ما يبي لها شيء. حمدان حمدانو حمدانو كشحانو ايش فيك؟ ايش تبي ايش تبي؟ حمدانو يعني انت للحين راقد؟ لا انا قاعد احمي الطيران تصدق؟ يعني بقعدني من رقادي تسالني اذا انا راقد؟ لا لا بس انا يعني كنت انبيك في شغله ضروريه، بس اذا كذي لا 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 خليك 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 على راحتك ما بخرب عليك بعد. انا عقب ما قعدتني من رقادي تقول لي ما بخرب عليك؟ قول ايش عندك قول.
شو حمدانو؟ انا كاتب لك شعرين حق عرسك، بس ما ادري اي واحد الاحلى، اي واحد الاحسن، يعني كنت بقول لك اي واحد الاحلى، اي واحد الاحسن، يعني تختار انت. كشحان انت من صدقك مقعدني من رقادي عشان تبي تسمعني شعر؟ شو ما نطرت للصبح؟ يلا خذ، شوف شو يقول، الحين انا طول الليل افكر ذبح عمري طول الليالي عشان اكتب لك شعر سنة تفتخر فيه، تقول هذه اخوي كاتبه لي حق يوم عرسي، وانت ياسر تقول لي هالكلام، صدق لي قالوا ان الواحد ما يسوى يسوي شيء عشانك لانك انت واحد ما تستاهل. كشحانو ما شاء الله عليك وارد باربر الصدق، خلاص يا يبا اسف وسامحني، قول الشعر اللي عندك. لا مو بقايل، بس دام حلفت بقول بعدين عشان لا افشلك قدام الناس. استغفر الله العظيم. هي قول قول قول. اقبل رجل يهز الارض هيبه يخطو بثبات فرحا وفي نفسه يقول هذا ما عنيته، جاء إلى من هوى قلبه وأصبح عزيزه. افرح يا كشحان، هذا أخيك بين الناس صيته، هذا أخيك بين الناس صيته، وسلاماتك. ها إيش رأيك؟ ها إيش رأيك بالشعر يعني اللي قلته الحين؟ وايد حلو ما شاء الله، وايد حبيت. حمد لله. قوم على كيفك ترقد، أنا ذبح عمري الحين. قاعد أنا قاعد. إيش فيك قاعد؟ وايد حلو، وايد حلو. إلا بس زينه. إيه ما ينقلب الا اذا انا عجبته وينطر القصيده الجايه. ها؟ هذه هو كشحان راعي المشاكل، كله معطل شغلنا في المدينه. هي انت تطلع علي سوالف لاني راعي مشاكل ولا شيء؟ لا شلخ اقول لك. من اللي شلخ؟ ما حد يشلخ. سلامتك سلامتك. وعليكم القديم. شو اسمه؟ يلا خذ. ايش دخل ولينا القديم الحين؟ رد على قد السؤال. نعمان، قصدي نعمان. والحين صار دهمان، يعني لازم تعرف شلون تلزم حدودك، واللي يوقف ويهي أو يوقف في ويه واحد من ربعي يا ويله ويا سوا ليله. اتخسي. شنو؟ لا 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 تخسي. يخسي يخسي من يوقف لك معادي. وسيمن وسيمن ما حد لك مساوي. انت تامر والناس لك تلبي، انت في الامام والقلب لك داعي. انت من وين تعلمت تتكلم كذي؟ سلمك الله. اذا سمحت عني، انا الشاعر كشحان بن كشيحان، انا اعلم الكلام ما تعلمه. الريال ما يهب احد، في عيونه شر، الله يستر من اللي جاي بعد. مسكين اخوي حمدان، الله يكون في عونه. حمدان متعود على السجون، الوالي وعليا مسكين اول مره ينسجن، ايش حالتي يعني الحين؟ كشحان عيب تقول هالكلام على اخوك. يبا انا قلت الصج، ما قلت شيء غلط يعني؟ أنا اللي متعجب منه جابر، أقول يسوي كل هذا عشان الجشع اللي فيه؟ جابر أيها الجشع، رأسك أكبر من الفقع، تحومك الذباب حتى ما تريده تناله، حتى ما تريده تناله. كشحان، أنت ما تعرف تقول الكلام المناسب في الوقت المناسب. كشحان، لا تقول مثل هالكلام. كشحان أنت أخوي، أنت ذراعي وسندي. أنت الناس إذا شافوك يسألونك عني، وأنا إذا شافوني يسألوني عنك. كشحان أنت عظيمي، اللي إذا ضاقت الدنيا أشوفك في عيني. كشحان لا تقول مثل هالكلام. شلون تقول أنا ما حد يبيك؟ أنا أخوك، أنا أبيك. كشحان أبيك توعدني أنك ترجع المدينة وتحرر عشاني. كشحان فينا من يقول أخ من ضيق الدهر، وأنا أقول لي أخ سند مهما طال العمر.